السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الجميع بخير يا رب. ان شاء الله احنا نحرص نقدم لكم الشيء الافضل والمدفوع ان شاء الله بطريقة مجانية. برنامج مشاهدة القنوات الرياضية beIN وسكاي وغيرها، مختلف القنوات اللي تنقل الدوريات على القنوات المشفرة، نقدمها لكم بطريقة مجانية إذا الله وفقنا. شباب، بس المتطلبات البرنامج يحب سرعة نت. إذا كان عندك سرعة النت يعني ضعيفة ما راح يفيدك. إن شاء الله نقدم لكم الأفضل والأحسن، بس إن شاء الله أريد الدعم منكم شباب. تضغط على هذا الرابط راح يحولك على متجر Apple Store. هذا البرنامج شباب، هذا شباب هذا البرنامج نطب عليه، من راح يفتح لك هيك بهاي القائمة الأولى، تنزل جواها كلها قنوات أو كلها كل مجموعة وبيها قنوات مال رياضة كافة الأنواع. انت بعد شنو اللي تريده تطب عليه وتشوفه live. احنا بخصوص نركز على قنوات ال beIN، يعني نضغط عليها شباب، القنوات شغالة بصورة طبيعية، بس اذا عندك النت سريع. نضغط على اي قناة، مثل القناة الاولى، تنتظرها شي قليل وراح يفتح عندك البث وضوح HD. بس قلت لك يعتمد على سرعة النت الموجودة عندك. القنوات كلها شغالة، خاف مرات تطب على القناة وتطلع، يعني شنو اكو تحديث او اكو مشكلة بالبرنامج، هو صاحب البرنامج يحلها. القنوات كلها شغالة وبصورة طبيعية. ان شاء الله الشرح واضح. تقبلوا تحيات اخوكم سعد السعدي.